السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو غادي نهضروا على الدوال لي فونكسيون. غنحاولوا نفهموا شنو هي داله، علاش داله، وغنحاولوا نتريتيو بعض لي زيكزامبل ونهضروا على مجموعه التعريف ونعرفوا شنو هي مجموعه التعريف. فباش نبداو غناخذوا واحد ليكزامبل بسيط وفريمون بسيط بزاف. ناخذوا واحد ليكزامبل ديال مثلا بغيتي تاكل تفاح، ما فيك ما تنقي التفاحه، ولا بغيتي تنقي تاكل تفاح وما عندكش، ما بغيتيش تنقي التفاحه، كي غدير غادي تشري واحد الماكينه، ديك الماكينه كتنقي التفاح. هاد الماكينه هادي غادي تحط لها اون اونطري واحد التفاحه، اون سورتي هي غتعطي لك واحد التفاحه منقيه. فهاد الماكينه بحد ذاتها راها اون فونكسيون. دونك هاد لا فونكسيون اش كدير؟ كتعطي لها واحد ليليمون اون اونطري و اون سورتي، غادي تخرج لك واحد ليليمون اون سورتي اللي هو تفاحه اللي منقيه. نديرو واحد لو سيما باش نفهمو اكثر. فعندك واحد لا ماشين ديال التفاح، هاد لا ماشين ديال التفاح غادي تعطي ليها اون اونطري واحد التفاحه اللي بقشورها، و اون سورتي غادي تعطيك تفاحه منقيه. فهاد لا ماشين بحد ذاتها هي فونكسيون، وهاد لا فونكسيون اش كدير؟ كتحط فيها تفاحه بقشورها وكتخرج لك تفاحه منقيه. فكيفاش غادي نعرفوا الدوال؟ الدوال شنو هو؟ الدوال هو ولا الداله شنو هي واحد لو بروسيسوس غيتابليكا على واحد ليليمون اون اونطري باش اون سورتي غادي هي تخدم عليه وتعطيك واحد ليليمون اون سورتي. فريمون بحال هكا كيخصنا نشوفوا الداله الا بغينا نفهموها. الداله الحقيقيه هو هاد ما كنعطيو ليها اون اونطري واحد التفاحه، حيت كنقولوا لها الداله الحقيقيه اللي هي عندنا في البروغرام، كنعطيو ليها واحد العدد اكس كينتمي لار. فالداله الحقيقيه اللي كنشوفوها حنايا في الليسي كتكون سميتها هي اف، حتى هي بحال اون ماشين ماكينه ولا بروسيسوس كنعطيو ليه اون اونطري واحد العدد اكس كينتمي لار، و اون سورتي اش كيعطينا؟ الصوره ديال اكس بالداله اف. غنكتبوها صوره اكس بالداله اف، وصوره اكس بالداله اف كيفاش كنرمزوا ليها؟ كنرمزوا ليها اف لي اكس. ف ماكينه كنعطيو ليها في الدخله تفاحه مقشوره كتعطينا في السورتي تفاحه منقيه. فنفس الشيء بالنسبه للاعداد الحقيقيه، كاين الدوال الحقيقيه كنعطيو لهم اون سورتي اون اونطري واحد العدد اكس، اون سورتي كتعطينا واحد الصوره ديال هذا العدد اكس اللي هو اف لي اكس. ومن هنا بغيت ناكد على واحد ونشير لواحد النقطه اللي بزاف ديال الناس كيقولوا واحد الحاجه اللي هي خاطئه. كيقول لك نعتبر الداله اف دو اكس. لا، اف دو اكس ماشي داله. اف دو اكس هي الصوره ديال واحد العدد من خلال واحد الداله هي فقط اف. نرجعوا ليكزامبل ديالنا ديال التفاح. اشنو نقدروا نكتبوا هنايا؟ نقولوا لو بروسيسوس ولا ماشين ولا لا ماشين ابليكي ا تفاحه كتعطيك اون سورتي تفاحه منقيه. اف ديال تفاحه شورها هي تفاحه منقيه. دابا غادي نهضروا على مجموعه التعريف. شنو هي مجموعه التعريف؟ هي مجموعه الاعداد اللي هاد الماكينه هادي ولا هذا البروسيسوس هذا غيقدر يخدم عليهم. مثلا الماكينه ديال التفاح شنو اللي غادي تقدر نحطوا ليها اون اونطري وهي غادي تقدر تقشروا لينا؟ الا حطينا لها مثلا بنانه، الماكينه ديال التفاح ما غاديش تعرف تنقي لنا بنانه، وبالتالي بنانه ما كتنتميش لمجموعه التعريف ديال هاد الماكينه هادي ولا ديال هاد لا فونكسيون هادي. وبالتالي مجموعه التعريف غتكون في هاد لو كا دومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي غتكون دي اف كتساوي مجموعه التفاح. في الحاله ديالنا حنايا ما كنكونوش كنخدموا بالتفاح،
كنكونوا كنخدموا بالاعداد الحقيقيه، وبالتالي غادي نهضروا على مجموعه التعريف ديال الدوال الحقيقيه اللي هي نفس عندها نفس التعريف اللي دابا دوينا عليه. هي مجموعه لي زيليمون لونسوم ديال لي زيليمون اللي هاد لا ماشين ولا هاد لو بروسيسور غيقدر يخدم عليهم. مثلا الداله جذر مربع. الجذر المربع هو بحد ذاته داله، هو بروسيسوس. هاد الجذر المربع كنعطيو ليه اون اونطري واحد العدد اكس كينتمي لاخ، و اون سورتي كيعطينا واحد العدد جذر مربع ديال اكس واللي هو اف ل اكس. مثلا غنعطيو الداله جذر مربع العدد واحد اون اونطري، هي اش غادي تعطيك اون سورتي جذر مربع د واحد اللي هو واحد. فمجموعة التعريف ديال هاد الدالة دي اف نقولو هو ار بلس. علاش؟ حيتاش هاد الدالة هادي في الديفلوبمون ديالها كيفاش الناس ديال الرياضيات حطوها بحيث انها تكون ديفيني على ار بلس، يعني جميع شنو هما العناصر اللي نقدروا نحطوهم اون اونطري باش الدالة غاسين تقدر تحسب ليهم الصورة ديالهم، خصهم يكونوا بوزيتيف. هذه هي لا كونديسيون ديالهم، يعني ان خص اكس يكون اكبر من او يساوي زيرو. غادي نعاود نرجع لواحد النقطه اللي شرت ليها وغادي نعاود نقولها. قلنا ان اف هي واحد الداله كنعطيو ليها اون نونطري واحد اليمون اكس و اون سورتي كتعطينا واحد اليمون اف دو اكس. هاد اف دو اكس باش ان الداله تقدر تكون تحسب ليه الصوره ديالو خص ان اكس يكون كينتمي مجموعه التعريف ديال الداله، يعني كينتمي ل اف دو اكس راه هو هو الصوره ديال اكس من خلال الداله اف، وهاد اف دو اكس غيكون كينتمي لاخ. فاف دو اكس كينتمي لاخ، بينما اف هي داله كتنتمي لمجموعه الدوال. يعني اف داله كتنتمي لمجموعه الدوال، بحال عندك ماكينه كتنتمي ماكينه كتنتمي لمجموعه ديال الماكينات اللي كاينين في العالم. كل ماكينه اش كتحط لها اون اونطري واش كتعطيك اون سورتي. كاينه اللي كتعطيها تفاح، كاين اللي كتحط فيها ستيلو، كاين اللي كدير فيها سبرديله، كاين اللي هذا، كل وحده اش كتصلح. فبالتالي الداله اف كتنتمي لمجموعه الدوال كتحط لها اون اونطري واحد العنصر اللي كتعرفو اللي هي يعني كتنتمي لمجموعه اللي كتنتمي للدومين ديفينيسيون، يعني مجموعه التعريف، اون سورتي كتخدم عليه وكدير لك اف ديال داك العدد اللي حطيناه اون اونطري وكتعطي لك واحد العدد واحد اخر اللي هو اف دو اكس كينتمي لمجموعه اخ. ففي هذا الفيديو هضرت على الدوال، هضرت على مجموعه التعريف، حاولت نشرح باش انكم تحاولوا تلمسوا شويه شنو هي مجموعه التعريف، شنو هي الداله. ان شاء الله في البروشين فيديو غادي نهضروا على كيفاش كنكالكوليو مجموعه التعريف ونابروفونديو اكثر لي نوسيون ديالنا على الدوال. ولكن لو بلوز امبورطون واللي صعيب في هادشي كامل ماشي هو كيفاش كتحسب مجموعه التعريف، كيفاش كتحسب المشتقه، ولا كيفاش كنديروا طابلو دو فارياسيون. هادشي كامل سهل. المهم ولو بلو دور هو اننا نفهموا لا تيوري. ولا تيوري هي هادشي اللي دابا هضرنا عليه. الا فهمتوه دابا تقدروا تقولوا بلي ان كاع داكشي اللي غيجي من بعد غادي تقدروا تفهموه وغيكون سهل وتضمنوا نقطه مزيانه ان شاء الله في البكالوريا. شكرا وبالتوفيق ان شاء الله.